بكم ترحاب مشاهدينا الكرام إلى رحاب هذا الفضائي الإخباري المباشر عبر إخبارية التلفزيون الجزائري. برنامج ظهيرة متواصلون معكم عبر عدد من الملفات. ملفنا الأول سنتحدث عن رهان تحقيق الأمن المائي من خلال التوجه نحو إنشاء محطات تحلية مياه البحر عبر 14 ولاية ساحلية، من بينها ولاية وهران التي شهدت دخول محطة الرأس الأبيض لتحلية مياه البحر حيز الخدمة منذ حوالي 4 أشهر. نتعرف على الطاقة الإنتاجية لهذه المحطة وأيضا على أثرها على تموين الساكنة بالمياه الصالحة للشرب رفقة ضيفي الذي يلتحق بنا مباشرة من المحطة الجهوية للتلفزيون الجزائري لولاية وهران. يحضر معنا رئيس مشروع محطة الرأس الأبيض لتحلية مياه البحر لولاية وهران السيد يانيس حمو بن سعدان. سيد بن سعدان، مساء الخير وشكرا لكم على قبول دعوة البرنامج. مساء الخير ونشكركم على هذه الدعوة الكريمة. نحن نتحدث اليوم على مصنع تحلية مياه البحر الرأس الأبيض كابلون الواقع بولاية غرب ولاية وهران، وهو يندرج ضمن البرنامج الاستكمالي للسيد رئيس الجمهورية، وذلك لهدف تعزيز الأمن المائي في البلاد. جيد. سيد بن سعدان، قبل أن نتحدث عن محطة الرأس الأبيض حبذا لو نتحدث عن هذه الاستراتيجية الوطنية الشاملة التي تأتي تبعا لتعليمات السيد رئيس الجمهورية بإنشاء محطات لتحلية مياه البحر في 14 ولاية ساحلية. هذا التوجه نحو الرهان على المحطات التحلية من أجل ضمان الأمن المائي، ما هي الأهمية الاستراتيجية اليوم لهذا التوجه بناء على ما أنجز لحد الآن في إطار تحلية مياه البحر؟ يجدر بالإشارة أولا أنه هذه مصانع تحلية مياه أو محطات تحلية مياه البحر هي تابعة لشركة الشركة الجزائرية للطاقة AOC، وهي فرع من مجمع سوناتراك. الآن اليوم تحلية مياه البحر لم يعد خيارا ثانويا، بل هو استراتيجية أساسية لضمان تعزيز الأمن المائي في البلاد، وذلك نظرا للتغيرات والتقلبات المناخية وشح الموارد المائية. لذلك فهو الخيار الأفضل والأنجح في هذا الوقت. كذلك يجدر به الذكر أنه عند اتخاذ هذه الاستراتيجية سوف يكون تزويد المواطنين بالمياه الصالحة للشرب على استمرار طول السنة، ويقلل من التذبذبات التي شاهدناها من قبل، وذلك لشح المياه التقليدية. وكذلك نستطيع أن نقول من خلال هذه الاستراتيجية نستطيع أن نستفيد أو كاين هناك أثر إيجابي على القطاعات الأخرى مثل الصناعة والفلاحة، حيث يتم تزويدها مثلا بالمياه التقليدية، والمياه الغير تقليدية كما تحلية مياه البحر سوف يتم استغلالها لتزويد الساكنة بالمياه الصالحة للشرب. فطبعا بالنسبة لي والنظر لي أنه هذه هي أحسن طريقة. جيد. أو استراتيجية. نعم، محطة الرأس الأبيض لتحلية مياه البحر بولاية وهران دخلت حيز الخدمة منذ حوالي 4 أشهر. الآن كيف يسير العمل في هذه المحطة التي أنجزت باعتماد مقاييس دولية عالية التطور، أليس كذلك سيد بن سعدان؟ نعم الأخت. منذ 20 فبراير 2025 أين تم تدشين هذه المحطة من طرف رئيس الجمهورية، قمنا حتى الآن من ذلك التاريخ حتى الآن يومنا هذا بضخ ما يفوق 22 مليون متر مكعب من المياه الصالحة للشرب. ويجدر الذكر أن الآن المحطة هي تنتج حوالي ما يقارب
230 ألف متر مكعب في اليوم، أي ما يعادل 230 مليون لتر في اليوم. ونقدر نستطيع أن نقول إذا عملنا بالمعيار تاع 100 لتر لكل فرد، فسوف نزود أو نغطي حوالي 2.3 مليون ساكن. ونحن كذلك نعمل باستمرار على ضمان التزويد وضمان الإنتاج والسيرورة الحسنة للمحطة وللمصنع، وذلك بتطبيق كل المعايير المعروفة في هذا المجال، مجال تحلية مياه البحر، وكذلك من خلال الصيانة، من خلال تشغيل المحطة، تسيير، وذلك لدينا الآن نقدر نستطيع أن نقول أنه لدينا كل الموارد البشرية والموارد المادية اللازمة لاستغلال وتشغيل محطات زي الآن. كما تعلمون أن محطة تحلية مياه هي قدرتها القصوى، الإنتاجية القصوى هي تقدر ب 300 ألف متر مكعب، وكذلك هي من ناحية ما هي صعبة جدا، ولازم قدرات واختصاصات في شتى مجالات لنسحقوها ونحتاجوها لتشغيل وإنشاء محطة كهذه. نتوقف سيد بن سعدان عند المعايير المعتمدة في عملية تحلية المياه. ما هي المراحل التي تمر بها هذه العملية؟ هل نستطيع القول اليوم أن الجزائر بفضل سواعد أبناء الجزائر أصبحت تتحكم في عملية التحلية باستعمال أقصى المعايير تطورا سيدي؟ نعم، في البداية أود أن أقول أنه هو تحدي كبير نعم. جدا، لكن ككوادر ومهندسين وعمال خريجي الجامعات والمعاهد الجزائرية استطعنا الآن أن نرفع التحدي والحمد لله، ونسعى كذلك للتطوير في كل ما هو معايير ومراقبة. يجدر الذكر أنه هذه المحطات هي محطات يتم عبر EPC. EPC هو الدراسات، بعد ذلك تأتي الواردات، بعد ذلك تأتي لا كونستركسيون يعني الإنشاء. وتلقينا صعوبات جد كبيرة. ففي الدراسات أيضا نعمل بالمعايير الدولية والمعايير الوطنية لكي عبر ذلك نقدر نقول أن نختار المعدات، ولازم نختار معدات ذات جودة عالية، لأنه لا كونسيبسيون تاع هذه المحطات هي معمولة على نقدر نقول 30 سنة. بعد ذلك تأتي الإنشاء أو التصنيع. الإنشاء والتصنيع كذلك يمر عبر مراقبة ومراقبة جودة عالية، لذلك لازم يكون عندنا كفاءات عالية ومهندسين خبراء، والحمد لله استطعنا رفع التحدي. وحتى اليوم رانا ننتج بطريقة مستمرة والحمد لله. وهنا لابد أن نتحدث عن المؤسسة الوطنية للطاقة فرع سوناتراك، والتي تكفلت بإنجاز هذه المحطات التي دخلت حيز الخدمة في خلال هذه السنة، خلال الأشهر الأخيرة، ليس بولاية وهران وإنما بعدد من الولايات الساحلية. بالنسبة للكفاءات البشرية دائما ولتكوين العنصر البشري من أجل تعميم هذه التجربة على باقي الولايات، كيف يتم ذلك سيد بن سعدان؟ هو يتم ذلك أولا باختيار الأرضية المناسبة، لأنه من بين العراقيل الموجودة أو الصعوبات الموجودة في إنشاء مثل هذه المحطات، نتلقى دائما صعوبات في الأعمال البحرية. الأعمال البحرية وهي الأساسية نقدر نقول، لأنه من خلال الأعمال البحرية أو اختيار الموضع أين نوضع أبراج الاستقطاب،
لأنه لازم تكون جودة المياه عالية جدا لتقليل التكلفة وتقليل استعمال المواد العضوية لو تريتمون. ولذلك نعمل على بذل مجهود كبير في الدراسات، وذلك بهدف اختيار موضعي للمحطة وإنقاص التكلفة. لذلك كاين هناك دراسات في البحر ودراسات في الأرضية اونشور. من خلال ذلك نقدر نقول انه كاين هناك كل الاختصاصات. كاين اختصاصات بحريه، كاين اختصاصات جيوتقنيه، كاين اختصاصات في الهندسه المعماريه، في الكيمياء، في الميكانيك، في الالكترونيك، في الكهرباء. يعني كل الاختصاصات موجوده ولازمه لإنشاء مثل هذه المحطات. فهو نقدر نقول جهد كبير، لأن المحطة عندها مراحل لتحلية مياه البحر. من بين هذه المراحل هي أولا لازم نستقطب الماء، نجذب الماء إلى المحطة. في الأول نستعمل طرق ما تحتاج طاقة، زي ما نحتاج خطوط كبيرة ذات طول حوالي 530 متر وقطر 2.5 متر على بعد 500 كما قلت 530 متر من سطح من منطقة من البحر. وهذه الأبراج يتم وضعها على عمق حوالي 119 متر. لذلك يتم استقطاب هذه المياه، مياه البحر النقية أو ذات جودة نقدر نقول عالية بدون استهلاك طاقة. بعد ذلك يتم استقطاب هذه المياه، مياه البحر، للفلترة. نقدر نقول كاينه فلترة أولية، وهي وين ننزع الأشياء كبيرة الحجم. بعد ذلك نروح لحوض الترسيب أين يستعمل فيه مواد عضوية نقدر نقول صديقة للبيئة، وكذلك بهدف المحافظة على سلامة المواطن وسلامة المستهلك. بعد ذلك يتم جذب هذه المياه إلى مرحلة أخرى، وهي الفلترة أو الفلاتر الرملية، أين يتم فلترة المياه البحر إلى حد نقدر نقول 10 ميكرون. ومن بعد ذلك يتم ضخها إلى قلب النابض للمحطة، ولا هو لوسموز انفيرس أو التناضح العكسي. أين في هذه العملية يتم نقدر نقول فصل الأملاح عن المياه. ولذلك يكون عندنا نوعين من المياه، أو تكون المياه اللي نقدر نستهلكها نقدر نقول أن ما كانش فيها أملاح، وتكون كذلك النوع الآخر يكون فيه تركيز عالي للأملاح. والماء اللي نقدر نقول يكون شبه مقطر نقوم كذلك بإعادة التمعدن من خلال الكالسيت. بعد ذلك قبل ضخ المياه يتم لا ديزانفكسيون، عملية التطهير. لازم نحي نفيريفي البكتيريا نعم، عملية تطهير المياه. لازم ننزع كل ما هو. كذلك يجدر الذكر أن كل مرحلة من مراحل تحلية مياه البحر يتم فيها مراقبة جودة المياه. جيد. لذلك فالمحطة مزودة بمخابر أين يتم فيها تحاليل، وكذلك هنالك مخابر خارجية معتمدة، وذلك دائما الهدف هو حماية المستهلك. جيد. لذلك نقدر نقول أن نعم. المحطة تنتج مياه ذات جودة عالية. جيد، ذات جودة عالية وتخضع أيضا للرقابة العلمية الدقيقة بشكل دوري. نفصل في هذه النقطة سيد بن سعدان مراقبة المياه قبل القيام بتوزيعها إلى المواطن وإيصالها إلى المواطن. كيف تتم عملية مراقبة المياه وأنتم أشرتم إلى مكاتب أو مخابر وطنية بولاية وهران تعكف على مراقبة نوعية المياه الموزعة إلى المواطن؟
هي للإشارة فقط. نحن كمنتج يوجب علينا أن نقوم بالتحاليل قبل التناضح العكسي. يعني لما نقوم بإدخال مياه البحر نقوم بتحاليل، بعد ذلك لما نقوم بعملية التناضح العكسي نقوم بتحاليل أخرى حتى يتم الضخ. يعني احنا نقوم بمراقبة جودة المياه في شتى المراحل يعني وكاين كذلك مخابر تحاليل اللي هو تابعين للزبون. يجدر الذكر ان لدينا زبون واحد وهو الجزائرية للمياه، ويجدر الذكر ان كذلك الجزائرية للمياه هي التي تقوم بتوزيع المياه للساكنة. جيد. وكذلك هي بدورها تقوم بتحاليل أخرى، يعني نقدر نقول تحاليل لمراقبة الجودة للمياه اللي راح توزعها. طيب إذا عملية مراقبة المياه مهمة جدا ولا تقتصر مباشر. نعم، هي عملية مهمة جدا ولا تقتصر فقط على المحطة، على المؤسسة الجزائرية للطاقة، وإنما أيضا المؤسسة الجزائرية للمياه، وكل هذا بهدف ضمان نوعية وجودة المياه الموزعة للمواطن. سيد بن سعدان، استمعنا إلى مختلف مراحل تحلية مياه البحر عن طريق تقنيات عالية كما أشرتم. كيف يتم توظيف العقول الجزائرية، خاصة توظيف خريجي الجامعات والاستفادة من مختلف البحوث العلمية والجامعية من أجل تطوير هذا المجال ومن أجل التحكم أكثر فأكثر محليا في عملية تحلية مياه البحر؟ في البداية هنالك نقدر نقول أنه كاين مزيج من المهندسين، كاين مجموعة من المهندسين الخبراء وكاين خريجي الجامعات الجدد، وبذلك نقوم بوضعهم في نقدر نقول مع بعض لتبادل الخبرات. وكذلك هنالك تكوين مستمر تقوم به الشركة AEC، الشركة الجزائرية للطاقة، يعني لكل العمال وكل المهندسين في شتى المجالات. لذلك فهنالك تطور دائم ومستمر، وهذا واجب علينا يعني لاقتناء الجودة والمراقبة واختيار المعدات، وكذلك يمكننا من اقتناء دراسات محددة وعالية وذات جودة رفيعة. محطة الرأس الأبيض بولاية وهران، سيد بن سعدان. طيب تفضل لاستكمال الفكرة. نعم شكرا. كذلك يجدر الذكر أنه من قبل كانت شركات أجنبية هي اللي تعملها مثل هذه المحطات، واليوم الحمد لله بفضل هذه الكوادر والمهندسين والعمال الكفء استطعنا رفع التحدي مرة أخرى، وإن شاء الله سوف نطور من قدراتنا وتصليح الأخطاء اللي تمرينا بها من قبل، لأنه هذا المصانع هي جديدة بالنسبة إلينا، واستطعنا يعني على كل حال رفع التحدي. وإحنا كل العمال سهرين للعمل 24 ساعة على 24 ساعة وسبعة أيام على 7، يعني على كل حال على استمرار التوزيع واستمرار الإنتاج، لأنه نظرا لفصل الصيف ونظرا أيضا لتموقع وهران باعتبارها ولاية جيد. أين فيها مناطق صناعية كبيرة سيد بن سعدان، هنا سنتحدث عن الأهمية الاستراتيجية لهذه المحطة. حوالي 230 ألف متر مكعب يوميا من المياه المحلات تنتج لحد الآن منذ حوالي 4 أشهر. كيف يتم
معادلة الطلب المتزايد من المياه مع إنتاج هذه المحطة بهدف تغطية الحاجة إلى المياه. ونحن نتحدث عن ولاية وهران، إحدى أكبر الولايات الجزائرية وإحدى أكبر أيضا الولايات الأكثر طلبا للمياه، ليس للمياه الشرب فقط وإنما للمياه في مختلف القطاعات الأخرى، القطاعين الصناعي والفلاحي بوجه التحديد. نعم، كما قلت من قبل، وهران هي من بين الولايات الكبرى واللي سكانها عدد النسمة هو كبير، لذلك فالاحتياج للمياه وهذا يكون الطلب كبير كذلك. وكذلك لازم نعلم أنه فيه في القطاع الصناعي هي من بين المدن اللي فيها القطاع الصناعي كبير والقطاع الفلاحي كذلك، وكذلك القطاع السياحي، لأننا في فصل الصيف الطلب يزيد. لذلك نحن نسهر على سيرورة حسنة لتسيير وتشغيل المحطة ولتزويد المواطنين 24 ساعة على 24 ساعة، وكما قلت على كل الأيام. لذلك فهي في وضع استراتيجي مهم، والمحطة هي مهمة يعني بالنسبة للغرب وهران الذي من قبل عانى من شح المياه وتذبذب في تزويد، والحمد لله يعني قمنا بالتحدي واستمرار في التوزيع، يعني توزيع في الإنتاج نقدر نقول، لأنه التوزيع هي اللي تكلف به الجزائرية للمياه. بالنسبة دائما لتزويد القطاعات الاستراتيجية بالمياه، ماذا عن القطاع الفلاحي الآن؟ الآن هي من قبل كنا يعني كان تمركز على المياه التقليدية. الآن ونظرا كما قلت لنظرا لشح المياه وندرة المياه الصالحة للشرب أو المياه والتذبذبات المناخية، سيسمح هذا المصانع أو محطات تحلية المياه ستسمح ممكن أن نقوم باستعمال المياه التقليدية في هذه القطاعات مثل القطاع الفلاحي أو القطاع الصناعي. جيد. لأنه تكلفة المياه المحلات هي تكلفة، نشير أن المياه المحلات يعني موجهة بشكل أساسي للمواطن لمياه الشرب، تكون باهظة الثمن، لذلك وهي موجهة لمياه الشرب. ممكن على ما أظن أن سوف يتم، نقدر نقول نعم، أنه إنشاء مثل هذه المحطات سوف يكون عليه أثر إيجابي على القطاعات الأخرى مثل القطاعات الصناعية والفلاحية. ما هي الآفاق المستقبلية لمحطة الرأس الأبيض لتحلية مياه البحر؟ هل هناك مخططات من أجل زيادة الإنتاج مثلا سيد بن سعدان؟ نعم، نحن نسعى دائما لزيادة الإنتاج والوصول إلى الإنتاج الأقصى واللي هو 300 ألف متر مكعب في آجال يعني نقدر نقول قصيرة جدا. ومع ذلك يجب أن أشير إلى أنه يتم التناسق والاتصال دائم مع الشركة الجزائرية للمياه، وذلك اللي نقدر نقول أنه قبل ما نقوم بالزيادة لازم نتصلوا بالجزائرية للمياه، لأنه للمحافظة على القنوات والمحافظة على القدرة الجزائرية للمياه، لأنه ممكن هو دائما يقدر يقول لنا نرفع أو نخفض، وذلك طبعا حسب الحاجة، وذلك حسب الحاجة لاستهلاك المياه. لذلك نحن نسعى إلى جاهدين إلى إيصال القدرة الإنتاجية القصوى اللي هي 300 ألف في أقرب الأجال إن شاء الله.